ورجعت لكم اليوم إن شاء الله بفيديو جديد. اليوم إن شاء الله رح ساوي ساعات البندورة ورز. انتو شو سويتوا، شو طبختوا يا صبايا؟ الله يسعدكم يا رب. زي أول مرة عم تشوفوني لا تنسوا تتابعوني، تشتركوا بالقناة، تفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد. هون عندي البندورة فرمتها والرز نقعته، هلا راح اغسله صوله وراح بلش بقى اطبخ ساعات البندورة ان شاء الله. وهون شغلت النار، حطيت بصل، شوية زيت، وعندي دهنة حطيت. هروح اقليهم شوي مع بعضهم وضيف اللحمة. وهون ضفت اللحمة لشوية بهار وملح، بلش اقليها مع بعضها مع اضيف البندورة. وهون ضفت البندورة، هلا بقى رح اغطي عليها ووطي النار عليها مشان تستوي على مهلها. وهون عندي بلشت بقى تستوي، هلا رح اتركها تنشف عندي شوي المي، اطفي عليها وبلش على الرز ان شاء الله. وهون طفيت عند المسقعة، استوت عقدت، منظرها كتير حلو بشهي. اعطوني رأيكم على الرز زي ما انتم شايفين. وهون بعد ما خلصت مسقعة البندورة، منظرها كتير حلو بشهي، والرز إن شاء الله ينال إعجابكم. ونكون وصلنا لآخر نهاية الفيديو. لا تنسوا إذا لأول مرة عم تتابعوني لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر التنبيه عشان يصلكم كل شي جديد.